إذا نحكي عن موضوع التجسس يجي ببالنا أول شيء جواسيس الأمريكان والإسرائيليين والسوفيت، يعني بين قوسين الجواسيس الأوروبيين. بس شنو رأيك إذا قلت لك أكو جاسوس عراقي صنفوه واحد من أقوى 6 جواسيس بالعالم؟ إي نعم، واحد من أقوى 6 جواسيس بالعالم. تخيل أنه عاش حياته مزدوجة، روحين بجسد واحد. هو هذا عالم التجسس، عالم مليء بالإثارة والغموض. واليوم راح ندخل عالم واحد من ذول الناس. فقصتنا اليوم قصة عظيمة بكل ما تحمله الكلمة، وبطل هاي القصة هو حارث السوداني. وهذا أعظم جاسوس ممكن أن تسمع عنه، لأن اللي سواه حرفيا كان المعنى الحقيقي للبطولة والشجاعة. كلش كافي تعرف هو انضم لأخطر عصابة بالعالم، وقدر يخترق صفوفهم ويسرب كل معلوماتهم المهمة، وقدر ينقذ آلاف الأرواح من الناس الأبرياء من خلال إفشال أكثر من 30 عملية إلهم. إيش قد ما راح أحكي عنه بالمقدمة، أحس هذا الشيء قليل بحقه، فما راح أطلب اليوم منك لا لايك ولا اشتراك. كل اللي أطلبه منك أنه تذكرون أبطالنا اللي ضحوا على مودنا بالرحمة والمغفرة. بس شنو رأيك إذا قلت لك بطل قصتنا إله علاقة بموضوع؟ ما أريد أحرق عليكم أحداث القصة، وما أريد أطول عليكم هواي بالمقدمة. أنا أقول خلي نروح مباشرة ندخل بأجواء القصة ونعرف شنو اللي صار. قصتنا تبدي ما بين عام 2013 إلى عام 2014، من كانت هاي العصابة بقمة شراستها وقوتها، كانت تدمر وتقتل وتختال، وكل يومية تتوسع أكثر وأكثر. ورغم كل هذا ما كانت القوات الأمنية تقدر تسيطر عليهم وتمنحهم. لذلك هم فكروا بخطة جديدة، وهاي الخطة كانت اختراق العصابة من الداخل على مود يسيطرون عليهم. ولهذا الشيء هم أسسوا خلية جديدة وسموا هاي الخلية خلية الصقور. وبعد ما أسسوها بدأوا يدورون على عناصر أكفاء وعندهم خبرة على مود يضموهم لهاي الخلية، عناصر عندهم مميزات ما موجودة عند هواي من الناس، مثل الذكاء والقوة والصبر والحكمة. فلازم يلقون كل هاي المميزات بشخص واحد إلا يقدرون يضمون لهاي الخلية اللي راح تنفذ أخطر مهمة بالعراق، واللي راح تنقذ آلاف من الناس، واللي راح يقودها شخص اسمه حارث السوداني. بس أول شيء خلينا نعرف منو هو حارث السوداني. اسمه حارث عبد علي محمد السوداني، من مواليد 1979 من بغداد، وتحديدا يسكن في مدينة الصدر. حارث كان متزوج وعنده 2 بنات وولد واحد. أما عمله فكان ركن أساسي بخلية الصقور اللي انضم لهم عام 2014. كانت طفولته جدا طبيعية، وانولد بعائلة فقيرة، عائلة متماسكة فيما بينهم. وحارث كانت علاقته بوالده كلش قوية، علاقته كأنما علاقة أصدقاء، رغم قلة العاطفة من والده تجاهه، لأن والده كان يعتقد إذا ما يظهر كل مشاعره تجاه أطفاله هذا الشيء راح يخليهم أقوى وأشجع، وراح يخليهم يعتمدون على أنفسهم أكثر، ويخليهم يتخذون قرارات صحيحة بحياتهم. كذلك كان حارث كلش ذكي من خلال دراسته من الابتدائية إلى حد الإعدادية، وكان حلمه أنه لما يكبر يريد يصير طبيب. لكن بالامتحانات النهائية مال الصف السادس الإعدادي طلع معدل 83، وهذا المعدل ما كان يساعده يدخل به كلية الطب. لذلك حارث غير حلمه ودخل إلى كلية الهندسة، ودخل بها ودرس بأرقى أقسامها، وورا 4 سنوات تخرج من هاي الكلية. ورغم تخرجه ما اكتفى بهاي الشهادة، بعدها قدم على كلية اللغات وهم درس بيها وتخرج منها، يعني ضاف فوق شهادة الهندسة كذلك شهادة اللغات، وصار يحكي اللغة الإنجليزية وكذلك اللغة الروسية. لكن حارث بعد ما تخرج من كلياته ذني ما لقى تعيين يحوي على شهاداته، لذلك هو اشتغل بشركة نفط لصيانة الإلكترونيات بيها. وضيف فوق هذني كان حارث يمتلك صوت كلش حلو، وكان وقت فراغه يجود القرآن بطريقة جميلة. على كل حارث كبر وتخرج من كلياته وتزوج زواج تقليدي، وكانت ثمرة هذا الزواج مثل ما قلت لكم 3 أطفال. أبو حارث السوداني يسولف ويقول أنا ما كان ببالي أخلي حارث يدخل للسلك العسكري، لأن أنا كنت بهذا المجال وأعرف صعوباته وطريقة عمله، خاصة من واحد يبتعد عن أهله لأيام طويلة. لذلك كنت شايل هاي الفكرة عن أولادي. لكن بعد سقوط العراق بسنة 2003 طرحت هاي الفكرة أكثر من مرة على حارث. يقول ما أعرف ليش طرحت هاي الفكرة أساسا، بس حبيت حارث أنه يدخل للسلك العسكري. المهم حارث كان
يشتغل كمبرمج إلكترونيات بإحدى شركات النفط، لكنه ما كان سعيد بعمله، يعني ما كان عنده طموح وشغف بهاي الحياة. مرت الحياة ومشت وعاش حارث ما بين أصدقائه والعمل وعائلته. عدت السنين وهو على هذا الحال ولحد ما صارت سنة 2006. بهاي السنة شخص اسمه أبو علي البصري، واللي كان عمله هو مسؤول وحدة الاستخبارات بالعراق. هذا الشخص شكل وحدة استخباراتية جديدة لمكافحة العصابات، وهاي الوحدة أطلقوا عليها اسم خلية الصقور الاستخباراتية. هاي الوحدة كانت تضم 16 شخص من الأقوياء النخبة، واللي كان من ضمنهم أخو حارث اللي اسمه مناف، واللي هو شجع حارث بعدين أنه ينضم لهاي الوحدة على مود يخلصه من الملل وفقدان الشغف. المهم، وبعد ما صارت سنة 2013 مناف اللي هو أخو حارث نصحه أنه يقدم على هاي الوحدة لأن شافه مؤهل للقبول بها. فكانت مهارة حارث بالحاسوب وكذلك اتقانه للغة الروسية والإنجليزية خلته شخص جذاب للقبول بهاي الوظيفة. وبالفعل قدم حارث وتم قبوله بها بسنة 2013، وكان عمله هو مراقبة الاتصالات الهاتفية اللي يجريها الأشخاص المشتبه بهم، وهذا العمل هو اللي غير مجرى حياة حارث بعدين. يقول أخوه مناف: بعد ما انقبل حارث بهذا العمل ويانا صرت أشوفه شخص متحمس بعمله وكذلك سعيد، وهذا الشيء كان واضح عليه. وفعلا حارث استلم هاي المهمة وظل عن طريق عمله يكشف مكالمات دول العصابات، وقدر يفشل أكثر من عملية رادوا يسووها. والد حارث السوداني يقول من خلال لقاء تلفزيوني وياه إنه واحدة من العمليات اللي قدر حارث يفشلهن كانت عملية تستهدف بغداد الجديدة، وكانوا يردون ينفذوها براس السنة. فكان على عاتق حارث إنه يفشل هاي العملية بأي طريقة. لذلك بعد ما حصل رقم هذا المنفذ كان الرقم أو واحد من الأرقام به خطأ. أنتم تدرون إنه أرقامنا بالعراق تتكون من 11 رقم، فكان واحد من هذين الأرقام خطأ، أو هو أصلا الرقم جاء نقص. وقعد حارث بذاك اليوم يجرب ويدور ولحد ما لقى رقمه الصحيح وكشف مكانه، وبعدها توجه له للمكان اللي يتواجد به واللي هو بعقوبة وسط بغداد، وقدر يفشل هاي العملية قبل تنفيذها. وبسبب هاي النجاحات اللي كان حارث يسويها ظل اسمه بخلية الصقور يصعد أكثر وأكثر. وكان حارث يتمنى يروح روسيا على مود يجيب من هناك أجهزة متطورة، أجهزة تفيده بشغله على مود يفشل كل عمليات هاي العصابة، أجهزة خاصة بالتنصت والتجسس ومن هاي الأشياء. وكان دائما يقول للوالدة وأصدقائه على هذا الشيء، يقولهم حتى إذا اضطريت أشتري هاي الأجهزة من جيبي الخاص، بس إذا جبتها ما راح أخلي أي سيارة محملة بالتي ان تي تدخل وسط بغداد. وهسه ممكن راح يخطر سؤال براسك وتقول: يا محمد، شلون قدر حارث يراقبهم ويفشل كل عملياتهم من خلال اتصالاتهم؟ حارث كان يتابع هاي العصابة أول بأول عن طريق تردداتهم، ومن خلال هاي الترددات كان يفشل كل عملياتهم، لأن هم كانوا يتداولون كل المعلومات المهمة اللي تجري بيناتهم من خلال هاي الترددات. ومن خلال هاي الفترة اللي كان حارث يراقبهم بيهم قدر يقضي على عدد كلش كبير منهم. وصلت بمرحلة إنه يخلي الأجهزة الأمنية توصل لحد المضافات مالتهم. المضافات يعني مكان تجمع هاي العصابات. كانت هاي المضافات تتواجد داخل بغداد وعلى حدود بغداد، وبسبب جهود حارث المبذولة ما بقت لهم ولا مضافة لا داخل بغداد ولا حتى على حدودها. فقدر حارث بوقتها يسيطر عليهم سيطرة كاملة ويلزمهم كلهم، وكذلك قدر يلزم الخلايا النائمة التابعة لهم. وكل شغله كان شغل احترافي وعالي الدقة، لأن كان يستخدم كل معلوماته ومعرفته بهاي العصابة. وبعد ما شافت هاي العصابة إنه كل عملياتهم قاعد تفشل، مباشرة غيروا جميع الترددات اللي كانوا يتواصلون بها واللي كان حارث يراقبهم من خلالها، حتى بعد ما حد يقدر يوصل لمعلوماتهم. أما بالنسبة لحارث فاستمر بعمله لحد ما صار سنة 2014. في عام 2014 ومع سقوط الموصل بيد هاي المجموعات المسلحة، المجموعات اللي كانت تسمي نفسها بدولة الخرافة الإسلامية، فسيطروا على مساحات كلش كبيرة من العراق، وانهارت الأنظمة الأمنية هناك، وكذلك التهديدات والانفجارات اللي كانت تتعرض لها العاصمة بغداد، لأن هاي العصابة كانت تدز العرسان على مود ينفذون كل خططهم. واللي ما يعرف شنو معنى العرسان، هذا مصطلح كانوا يطلقوه هاي العصابات على الانتحاريين اللي ينفذون هجماتهم، والسبب يعني عود يروح يتغدى ويا النبي وهناك الملائكة الزف الحور العين، لذلك أطلقوا عليهم لقب العرسان. المهم هاي العصابات كانت تدز العريسين وكذلك سيارات محملة بالتي ان تي، كانوا يدزوها على مود تسقط بغداد بأسرع وقت ويضموها إلى بقية المحافظات الساقطة. يقول أبو علي البصري اللي شكل خلية الصقور الاستخباراتية إنه طائرة بدون طيار ممكن أن تخبرنا بكل شيء، يعني ممكن أن تتجول بالمكان وتنطينا الإحداثيات، لكن بوقتها كنا نحتاج رجل يدخل داخل غرف هاي العصابات بسبب تغييرهم الكل تردداتهم اللي
كان يراقبهم من خلالها حارث، لذلك صارت أمام البصري وكذلك بقية الضباط الموجودين بخلية الصقور مهمة جديدة، وهي اختراق هاي العصابات من الداخل على مود يكشفون كل المفارز التابعة لهم داخل بغداد، وكذلك على مود يتعرفون على العرسان وعلى السيارات المحملة بالتي ان تي قبل تنفيذ مهماتهم الإجرامية. فرادت هنا خلية الصقور شخص متطوع لهاي المهمة السرية الصعبة، وقرر حارث انه هو يدخل داخل هاي العصابة ويفشل كل عملياتهم. بس حارث قبل لا يخطي هاي الخطوة راح وحكى ويا والده عن هذا الموضوع، لأن ما حد كان يعرف طبيعة عمل حارث غير والده وأخوه مناف. انتم تدرون أن العمل الاستخباراتي رايد له تكتم كلش كبير حتى عن أقرب الناس إلك لضمان سلامتهم، لذلك ما حد كان يعرف طبيعة عمل حارث غير والده وأخوه مناف. فبعد ما حارث طرح هاي الفكرة على والده قال له يابا أشوفك ما مرتاح لهاي الخطة، ليش؟ قال له بابا هي مو شغلة مرتاح أو ما مرتاح، بس أنت تبقى ابني وقطعة مني. وقال له هاي العملية كلش خطرة، درجة الخطورة بيها 100%، وأي خطأ يصير تعني موته. حارث هنا جاوب أبوه وقال له يابا شنو أنت ما تحب تشوف ابنك شهيد؟ قال له لا بالعكس بابا، أفرح إذا شفتك شهيد، بس تبقى أنت ابني وقطعة مني وعزيز علي. السيناريو هذا اللي شفتوه ما بين حارث ووالده، ترى أي واحد لو مكان والده هم راح يحكي بنفس الطريقة، لأن العملية اللي راح يسويها حارث عملية نوعية، وما أعتقد أي واحد بالعالم تجرأ وسوى مثله، لأن من الصعب تلقى شخص قدر يدخل داخل هاي العصابة ويكسب ثقتهم. فكانت قدام حارث أكثر من مهمة بنفس الوقت على مود ما حد يشك بيه. أولا لازم ياخذ كل هاي المعلومات المهمة اللي عندهم، ثانيا تحويل هاي المعلومات المهمة للقوات الأمنية بدون أن يشكون بيه، ولازم يتم تحويل هاي المعلومات بطريقة سريعة ودقيقة على مود يقدرون ينقذون أرواح ناس بأسرع وقت ممكن. ثالثا لازم يقنع هاي العصابات إنه العملية اللي توكلت إليه تمت بنجاح. فكانت هاي العملية كلش صعبة ومحفوفة بالمخاطر، وتحتاج شخص عنده ذكاء وجريء وما يخاف من الموت، ولازم يكون فاهم العصابة ودارسهم حتى إذا صار وسطهم ما حد يشك بيه. أصدقاء حارث ومسؤولينه يقولون إنه أكثر شيء خلاه ينفذ هاي المهمة هو لما كان يشوف الأطفال والناس الأبرياء اللي يموتون بدون ذنب بسبب هاي العصابة. فهسه راح نجي للجزء الأصعب، وهي شلون قدر حارث يقنع هاي العصابات ويدخل وسطهم، وشلون قدر يكسب ثقتهم وما يخليهم يشكون بيه ويصير واحد منهم. شوفوا، من طبيعة هاي العصابة إذا راد واحد ينضم إلهم لازم يجي عن طريق شخص عندهم ثقة بيه من الأساس، ولازم يكون هذا الشخص قائد أو أمير أو مسؤول، المهم يكون شخص ثقة عندهم. لذلك حارث أول شيء سواه بدأ يتواصل وياهم عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي أمثال الواتساب، الفيس، الانستغرام والتليجرام وغيرهم من مواقع التواصل. حارث لما كان عمله هو مراقبة الاتصالات الهاتفية، ولما كانوا يلقون القبض عليهم ويجيبوهم على مود يحققون وياهم، كان حارث هو اللي يقعد يمهم ويتعلم منهم، يتعلم شلون تكون النداءات واللقاءات والمبايعات بينهم، وقدر بوقتها ياخذ ارقام هواتف القاده مالتهم، وبدا يتواصل وياهم على امل انه ينضم لهم. استمر حارث على هذا الشيء لمده 3 أشهر، وخلال هاي ال3 أشهر قدر يحصل شخص منهم. الشخص هذا كان ثقه كلش عند هاي العصابه، وقدر حارث يقنعه ويكسب ثقته، وبعد ان كسب ثقته وصار صديقه خلاه يدخله صفوف هاي العصابه. وفعلا هنا تم نقل حارث وياه كم شخص، يعني ما كان لوحده. الشباب اللي كانوا ويا حارث كان واحد منهم ضابط وواحد نقيب وواحد رائد، يعني من مختلف الرتب كانوا موجودين ويا حارث. وفعلا تم نقل هاي المجموعه مال الشباب الوحده من المضايف التابعه للعصابه، وهناك حارث ردد البيعه بسنه 2015، وفعلا تم قبوله بها، واخيرا صار عندهم بصفه جندي. هاي العصابه كانت جدا سعيده لان ضمت هي الشخص لهم، لان حارث هنا كان يحكي وياهم بلهجتهم وكان يعرف كل اساسياتهم، بحيث حتى الخطب والاناشيد اللي كانوا يرددوها هم كان حافظها، يعني البطل مجهز نفسه من جميع النواحي. وخلال حديث حارث وياهم لأول مرة قدم نفسه على أنه شاب من بغداد عاطل عن العمل، وعرف نفسه لهم على أنه مهندس الإلكترونيات، وكذلك ما عنده سوابق ولا معتقل من قبل القوات الأمنية، يعني يتحرك براحته وما حد له علاقة به. كل هاي المميزات اللي كانت عند حارث خلت هاي العصابة تثق به ثقة عمياء، وكذلك خلاهم يفرحون لأن ضموا هي الشاب لمجموعتهم. ما كانوا يدرون أن الهدف الرئيسي الوجود داخلهم هو على مود يفشل كل خططهم. حارث بالوقت الحالي صار بنصهم وصار واحد منهم، وصار يعرف كل تفكيرهم وكل مخططاتهم وكل الأشياء اللي يردون ينفذوها. مع مرور الوقت بدت الثقة تزيد تجاه حارث، وبدأ يتسلسل عندهم وتصعد الرتب مالته لحد ما صار مسؤول مفرزة، وظل يتدرج ويتدرج عندهم لحد ما صار قيادي بارز. وهنا لازم يطلقون لقب عليه أو كنية، وكنوه على أنه أبو صهيب. وبعد ما عرفتوا شلون قدر حارث يدخل داخل هاي العصابة وشلون تدرج بالرتب مالته لحد ما صار قائد عندهم، هسه
راح احكي لكم على العمليات اللي قدر حارث يفشلهن، لان مثل ما قلت لكم مهمته الرئيسيه كانت هي افشال كل مخططات هاي العصابه. المهم بعد ما تدرج حارث عندهم وصار قيادي بارز، كانت مهمه ابو صهيب اللي هو حارث يقوم بنقل هاي السيارات المحمله بالتي ان تي، ياخذهم من المجهزين هن والعرسان وينقلهم الى مكان التنفيذ. بس حارث وخلال هاي العمليات اللي انطوه اياه ما سوى ولا عمليه منها، بالعكس كان ياخذ هذني السيارات من المجهزين ومباشره ينطيهن للقوات الامنيه ويوهم دول العصابه انه كل العمليات اللي انطوه اياه تمت بنجاح. وهسه من راح احكي لكم عن هاي العمليات راح تفهمون كل شيء صار. عدد هاي العمليات اللي قدر حارث يفشلهن هن 28 عمليه. تخيلوا وياي شويه انه 28 عمليه قدر حارث يخلص الناس منهن، يعني قدر ينقذ آلاف الارواح من خلال هاي العمليات اللي راح احكي لكم عنهن بالتسلسل. وحده من هاي العمليات البطله اللي قدر حارث يفشلها واللي تعتبر هي العمليه الاولى، هو نقل سياره محمله بالتي ان تي مع العريس اللي صاعد بيها ووصلها الى حد القوات الامنيه، وبدورها القوات الامنيه القت القبض على هذا العريس وفككت كل شيء موجود بهاي السياره، وقدرت تعالج الموضوع باسرع وقت. وحطوا مكان التي ان تي اللي كان بهاي السياره قنبله صوتيه، وبعدها انوخذت هاي السياره مره ثانيه الى المكان المحدد لها سابقا، وهناك سووا تمثيليه كامله من قبل القوات الامنيه، وتم تفجير السياره بطريقه وهميه ومسيطر عليها. وبدورهم الشباب اللي كانوا متفقين وياهم القوات الامنيه مثلوا دور انه بعض منهم موتى والبعض الاخر جرح. وبعد ما خلصوا نشروا هذا التصوير على التلفزيون وعلى مواقع التواصل الاجتماعي حتى هاي العصابه ما تشك بيهم. وفعلا مشت هاي الخطه مثل ما كان راسم لها حارث. هاي العصابه خطيه كانت كلش فرحانه لان خططهم تنجح، واصلا كانوا ينشرون على صفحاتهم التهاني بان عملياتهم تمت بنجاح، وكانوا فرحانين لان هاي النجاحات تعود الشخص واحد وهو حارث السوداني. ما كانوا يعرفون انه كل اللي صار هو خطه وهميه، خطه على مود يضحكون عليهم. فحارث قدر يفشل الخطه وبنفس الوقت قدر يزيد ثقته عند هاي العصابه، وهاي كانت اول عمليه تنطيها العصابه الحارث. اما العمليه الثانيه اللي انطوه اياه هو لازم ينقل عريس من مضافات الزيدان الى منطقه التنفيذ. فحارث هنا بدل ما ياخذ منطقه التنفيذ اخذه الى منطقه الكمين اللي سواه هي بالرضوانيه، وكذلك هم قدر يفشل هاي العمليه. اما العمليه الثالثه فقدر حارث ينصب كمين الواحد من العرسان بمنطقه الراشديه، وبجهود حارث وبجهود الاستخبارات قدروا يقضون على هذا العريس وكذلك يفشلون هاي العمليه. وهسه ممكن يجي سؤال اخر ببالك، وهو ايش قد عدد افراد دول العصابه الموجودين اصلا داخل العراق؟ حتى هل قد قاعد يدزون عريسين وقاعد يدزون سيارات محمله بالتي ان تي؟ راح اقول لكم بالعدد اللي لقاه حارث السوداني بسجلاتهم الخاصه، وهذا العدد هو عدد افراد العصابه الحاملين للسلاح بالموصل فقط. ركزوا وياي وخلي هاي المعلومه ببالك، هذا العدد بالموصل فقط. كان عدد دول العصابه هو 88 ألف مجند من سنه 2014 الى حد التحرير. وهسه بعد ما عرفنا هاي المعلومه السطحيه خلينا نرجع للعمليات اللي قدر حارث يفشلها. بيوم من الايام من سنه 2016 اتصل حارث بمقدم سريه القناصين بخليه الصقور وقال له تعالي المنطقه ابو غريب بالمكان الفلاني وبالوقت الفلاني لان عندنا شغل كلش مهم. وفعلا توجه هذا المقدم الحارث بسرعه، وبعد ما وصل الحارث قال له انه اكو عريسين جايين بالطريق. وهذا مصطلح العريسين مثل ما قلت لكم بدايه الحلقه انه هذا مصطلح العصابه، اما سبب تسميتهم هيك لان باعتقادهم دول الاغبياء انه بعد ما يسوون هاي العمليه راح تزفهم الملائكه بالجنه، وهناك راح تتلقاهم حور العين لابسات بدلات بيض. ما ادري شنو من عقليات عندهم، عبالك رب العالمين ينطوا حوريات لاي واحد، اي واحد يجي يفجر نفسه ياذي نفسه ياذي الباقين. احنا اصلا بالاسلام اللي ياذي نفسه حرام، مو انه بتروح تاذي الباقين. انا ما اعرف شنو كان بعقولهم لما حكوا وصدقوا بيهم، يعني كميه الغباء الموجوده عند هاي الناس مو طبيعيه. المهم بعد ما وصل هذا المقدم الحارث، حارث قال له اكو عريسين جايين بالطريق، وكانت اعمارهم واحد عمره 17 سنه والثاني عمره 19 سنه، يعني شباب بعمر الورد. وكانوا يردون ينفذون هاي العمليه، وحده بمنطقه بغداد الجديده والثانيه بمنطقه المنصور، وكانوا مخططين يسووهم ذول العصابه المجرمين براس السنه. بعد ان وصل هذا المقدم يم حارث قال له لازم اولا اتصل بالمجهز واستلم ذول العرسان، وكان مكان الاستلام كلش خطر، لازم يستلمهم على اطراف ابو غريب. وفعلا حارث اتصل على المجهز، والمجهز بدوره قال له انه ذول الشباب اللي جايين باتجاهه هم نفسهم الشباب اللي راح ينفذون هاي العمليه. وفعلا اجوا هذول الاثنين وكانوا جاهزين وكاملين وحتى الاحزمه مالتهم لابسيها، وكانوا ينتظرون فقط يوصلون المكان التنفيذ على مود ينفذون عمليتهم القذره. فحارث بهيج وضع لا قدر يكمشهم ولا قدر ينقلهم المكان التنفيذ، لان باعتبار ذول الشباب كانوا مجهزين ومتحضرين وينتظرون بس يوصلون للمكان على مود ينفذون عملية
عمليتهم، لذلك تم تغيير الخطة وتغيير مكان التنفيذ ما بين المقدم وحارث، وكذلك غيروا مكان الكمين من المكان المتفق عليه إلى منطقة بغريب، وكان الخيار الوحيد لهم هو قتل ذول العرسان بأسرع وقت، ولازم يكون التصويب دقيق وبالراس، لأن أي خطأ ممكن يصير لا سامح الله يروح الكل بيها. لكن الحمد لله بتاريخ 2016 تم قتل هذول العرسان وتم إفشال هاي العملية. حارث كان خبير بمعنى الكلمة والشهادة مجروحة به، ومن شدة ذكائه واتقان العمل كان الكل يحبه ويحب يوصل لحارث على مود من خلاله يأمن القاطع مالته. كان أي حادث يصير يتصلون به مباشرة، وبعد ما يوصل للمكان ويكشف عنه وياخذ إحداثيات للمكان خلال فقط 72 ساعة يكشف كل ملابسات هذا الحادث ويكشف كل المتهمين اللي سووه. يعني كان حارث خبير بمعنى الكلمة وماكو شيء عبره. حارث لما كان موجود ويا هاي العصابة ما كان ينتبه للمعلومات وبس، لا كذلك ينتبه على الجانب النفسي وعلى الجانب العقائدي لهاي العصابة. فكان بكل عملية يسويها سواء نقل عرسان أو نقل سيارات إلى بغداد يقرأ لهم بعض الأناشيد بصوته حتى يهدؤون وما يخافون منه. كان يسوي هذا الشيء على مود بأسرع وقت وبسهولة تقدر القوات الأمنية تلقي القبض على دول العرسان. وهسه راح أخلي لكم مقطع قصير للإنشودة بصوت حارث أريدكم تسمعوها. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدوي داما يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم. وبعد ما سمعتوا هاي الانشودة بصوت حارث خلونا نرجع للقصة ونكمل هاي العمليات اللي قدر حارث يفشلهن. من هاي العمليات اللي فشلهن يقول عقيد بوكالة الاستخبارات بخلية السقوط ان يوم من الايام الساعة 4 الفجر اجاني اتصال هاتفي، وكان مضمون هذا الاتصال انه اكو عريس جاي من اطراف بغداد. وبعد هذا الاتصال مباشرة اتصلت بحارث السوداني وبلغته انه لازم يجي للمكان الموجود به العريس باسرع وقت ممكن. وبدوره وصل حارث للمكان اللي بلغ عليه، وخلال نص ساعة فقط سوى خطة كاملة للوضع، وبعدها تصدر وقال اني اللي راح استلم هذا العريس، وفعلا توجه له وصعده وياه بالسيارة، وكان يطمن بيه وبنفس الوقت يحكي بالتليفون مع القوات الأمنية، بس يحكي بطريقة مشفرة ما حد يفهمها غيره هو والقوات الأمنية. طريقة كلام كان متفق عليها سابقا ما بينهم وبينه، والقوات الأمنية هنا كانوا يمشون خلف سيارة حارث للمراقبة. وبسبب هذا البطل ما يحتاج أقول لكم بعد انه هاي العملية هم فشلت، وبنفس الوقت ألقوا القبض على هذا العريس الصاعد بهاي السيارة. وهسه هنا وصلنا لآخر مهمة والأخطر مهمة سواها حارث. سلمت العصابة هنا حارث سيارة بيكم لونها أبيض، وكانت هاي السيارة محملة بالتيتانيوم، وكذلك بيها 800 كيلو من نترات الأمونيا، وهذا غير التي ان تي ومن المتفجرات البقية الموجودة بهاي السيارة. يعني كانوا مجهزيها تجهيز كامل، وكانوا يردون يوقعون بيها أكبر عدد ممكن من الضحايا. لكن بنفس الوقت هاي العصابة كانت عندهم شك قليل بحارث، ما حد عرف ليش شكوا بيه، بس المهم هم كانوا شاكين بيه شك قليل، فخلوا بهاي السيارة جهاز تعقب أو GPS على مود يحددون مكان حارث وموقع السيارة. فالخطورة بهاي العملية هي السيارة نفسها، أما الخطورة الثانية فهاي العصابة كانت مخلية GPS بهاي السيارة، يعني كانوا يقدرون يفجرون السيارة بأي وقت يردونه. وبنفس الوقت حارث ما كان موجود بهاي السيارة وحده، لا كانوا موجودين وياه 20 منتسب، كانوا طالعين على شكل مفرزة ومنقسمين إلى عدة أقسام، وكل من إلى دوره بهاي المهمة، حتى لما يوصلون المكان معين أو نقطة معينة يفككون هاي السيارة بأسرع وقت. فالمفرزة هاي كانت محوطة هاي السيارة من جميع الجهات، وأثناء ما غير حارث طريقة على مود يروح المكان منعزل يفككون به السيارة، هنا العصابة شافته لما غير الطريق المرسوم له، ومباشرة اتصلوا به وقالوا له أنت وين؟ فجاوبهم وقال لهم أنا حاليا على طريق سريع الدورة. بدورهم جاوبوه وقالوا له لا تكذب، أنت حاليا على جسر الدوار. وهاي كانت أول علامات خطر اكتشاف حارث السوداني. فأنت هنا وأنا أقول إنه أول ما شكت هاي العصابة وتأكدت من شكها كان المفروض يفجرون هاي السيارة بأسرع وقت
على مود يقضون على حارث واللي موجود وياه، لكن حارث بذكائه وبسرعة البديهة اللي عنده قدر يتدارك الموضوع بأسرع وقت، وبسرعة طلع لهم عذر وقال لهم إنه هو تاه ودخل بطريق خطأ، وهسه راح يتوجه للمكان الصح وراح يروح ينفذ العملية. وبهذا الوقت قدروا الأبطال اللي موجودين مع حارث يفككون السيارة وألواح السي 4 الموجود بيها، وكذلك قدروا يشيلون 25 كيس من أكياس TNT الموجودة بهاي السيارة. وبعد ما تم تفكيك هاي السيارة وتفريغها في غضون دقائق، مباشرة أخذ حارث هاي السيارة بسرعة للمكان المتفق عليه سابقا واللي هو خارج سينما الدار البيضاء، وتوجه حارث بأسرع ما يملك ودخل للسوق وتم تفجير هاي السيارة تفجير مسيطر عليه، وسووا سيناريو كامل لتفجير سيارة وموت ناس. وبنفس الوقت الإعلام نشر إنه أكو ضحايا وأكو موتى بهاي العملية حتى يوهمون هاي العصابة بنجاح هاي العملية، لكن اللي ما يدري بيه حارث ولا القوات الأمنية إنه هاي العصابة كانت زارعة الحارث جهاز تنصت بالسيارة، وقدروا يسمعون كل مكالماته الكاملة مع خلية السقوط. طبعا حارث بوقتها كان حاسس إن هاي العصابة كانت شاكة بيه، لكن بنفس الوقت ما انطى أهمية لهذا الموضوع وقرر إنه يستمر بهاي المهمة. وبأوائل يناير من سنة 2017 هاي العصابة اتصلت بحارث على مود يوكلون مهمة جديدة، وبعد أن تأكدت شكوك هاي العصابة حول حارث بلغوه إنه هاي العملية الجديدة راح تتأجل شوية، وقالوا له بنفس الوقت إنه لازم يغير موقع الحالي ويتجه للطارمية على مود يسوون اجتماع هناك، وهاي المنطقة كانت بعيدة كلش وما يمكن مراقبتها. اتصل حارث ببالده وبلغه إنه العملية راح تتأجل الكم يوم، وقال له بنفس الوقت بابا ندعيلي، وقعد يحكي ويا أخوه مناف، وهنا مناف طلب منه إنه ما يخاطر ويروح لهاي العملية، وقال له إنه تغيير الموعد وبنفس الوقت تغيير المكان 100% أكو شيء غريب بالموضوع قاعد يصير. لكن حارث هنا قرر يروح وما قبل يتراجع أبدا. وصباح يوم 19 يناير من سنة 2017 دخل المزرعة بالطارمية واختفى هناك، ولما صار وقت الغروب جنود من خلية الصقور أخبروا قادتهم إنه أكو شيء غريب بالموضوع قاعد يصير أو أكو شيء صار على حارث. ولأن الطارمية كان بيها عدد كبير من هاي العصابات استغرق الأمر من القوات الأمنية 3 أيام على مود ينفذون عملية الإنقاذ، وبعدها دخلت قوة من الجيش والشرطة لهاي المزرعة، وانقتل بهاي العملية ضابط من الجيش العراقي، وبعد ان دخلوا ما لقوا أي أثر الحارث السوداني. وبشهر أغسطس من سنة 2017 نشرت هاي العصابة مقطع مصور، وهذا المقطع بإعدام ل5 أشخاص، وكانت خلية الصقور متأكدة 100% أنه من ضمنهم كان حارث السوداني. نهاية حارث السوداني على إيد هاي العصابة ما كان واضح 100%. قضية الشهيد النقيب حارث السوداني شغلت الرأي العام العراقي وكذلك العالم. قصة رجل الاستخبارات العراقي اللي قدر يخترق هاي العصابة بأوج قوتها. حارث بقى 16 شهر وهو يقدم معلومات مهمة للقوات الأمنية، وقدر من خلالها إحباط 30 هجوم بالسيارات المحملة بالTNT، وكذلك المساعدة باعتقال أكثر من 18 عريس، فضلا عن تصفية 7 من القادة البارزين لهاي العصابة بالموصل. العديد من المسؤولين بالاستخبارات اليوم يقولون أن الشجاعة الاستثنائية من قبل حارث السوداني كان لها دور كبير بنجاح هاي المعركة ضد هاي العصابات وطردها خارج العراق. وفي عام 2018 الصحفية الأمريكية مارغريت كوكر، واللي كانت تشتغل بصحيفة نيويورك تايمز الأمريكية، هاي الصحفية ألفت كتاب كشفت به عن جاسوس عظيم صدر ملامح كبيرة وقدر ينقذ الآلاف من أبناء بلده، وسمت هذا الكتاب بصائد العصابة. الكتاب يروي قصة حقيقية لشاب عراقي ضحى بنفسه. هذا الشاب كان عمره 36 سنة لكنه ما ظهر بالإعلام، ومع الأسف الكاتب أمريكية مو عراقية. ما أدري إلى متى نبقى هيك، يعني المفروض هيك أبطال أبناء بلده هم اللي يكتبون عنه ويفتخرون به. المهم حارث السوداني لحد الآن جثته مجهولة وما حد يعرف مصيره وين، واللي يحز بالقلب أكثر هو عدم الاحتفاء بهذا البطل من قبل الحكومات العراقية، بحيث والد حارث ذكر بمقابلة صحفية وقال: أنا مصاب بجروح في قلبي، حارث عاش ومات من أجل بلده ولكن ما حظى بالتكريم اللي يناسب تضحيته. من المؤسف أن الآخرين حتى يكرمون تضحيات جنودهم وقادتهم يختلقون شخصيات على مود يسوون عليهم أفلام وثائقية ومسلسلات، لكن احنا هنا بالعراق نتجاهل بطولات قواتنا الأمنية في حين يتم تخصيص ملايين الدولارات على مسلسلات وبرامج تافهة. وأنا محمد من مكاني هذا وكذلك انتم مكانكم المتابعين نحب نقول لعائلة حارث احنا كعراقيين كل احنا فخورين بحارث، وماكو اي كلام احكيه يوصفه، كل الكلام قليل بحقه. فاللي اريده منكم يا شباب ان تقرون الفاتحة على روح حارث وكذلك على ارواح شهداء العراق جميعا، فرحمة الله على حارث وعلى جميع شهداء العراق. وهنا هم راح اخلي لكم هاي القصص انصحكم تشوفوها. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولهنا كانت نهاية هاي الحلقة، واشوفكم في حلقة اخرى، وفي امان الله.